نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم عالم الأولين والآخرين شفيع المذنبين رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبناته وأولياء أمته وعلماء ملته وجميع أهل سنته أجمعين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. آمنت بالله صدق الله العظيم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا أجود من بني آدم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا سيد ولد آدم ولا فخر. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.